مساء الخير. انا محضر لكم مفاجاه. عايز اقول بس حاجه مهمه جدا النهارده، لان النهارده بالنسبه لنا ده حدث كبير جدا، وهو عيد ميلاد ابن كريم. حبيت بس اقول كلمه الاول مقدمه كده قبل ما اهنيه بعيد ميلاده. طبعا كل اب وكل ام هيبقى حاسس بالظبط انا حاسس بايه دلوقتي. اول مولود بالنسبه لك بيبقى فرحه الدنيا كلها، مستني مولود جديد من اول ما المدام بتبقى حامل وتابع الحمل شهر بشهر. واول يوم بيجي فيه مولودك ده بيبقى احساس ما يتقدرش، ما تقدرش تقول ايه ازاي. فرحه ربانيه بتاعت ربنا، حاجه جواك. وبعدين سنه بتعدي ويبقى صغير ويبدا لسه، وهو لسه بيتعلم المشي، بيقول نص كلام بنص لسان. لما بتهشكه بيلعب معاه ويضحك، بتبقى انت كأب اسعد حد في الدنيا. بتشوف حاجات غريبة جدا وبتشعر بحاجات جميلة جدا. يا رب يرزق كل واحد. شوفوا بقى بعد كده بيكبر قدام عينيك واحدة واحدة. دخل ابتدائي واعدادي، بتروح تجيب له لبس العيد وبتجيب له. شوف هو بقى في كل مرحلة من مراحل عمره وهو بيكبر قدام عينيك، وهو ازاي بيلبس، ازاي بيتكلم، ازاي بيتعامل مع الناس، ازاي هو قريب منك، ازاي هو يبقى صاحبك. واحساس جميل جدا لما تمشي مع ابنك وتلاقيه بقى طولك، وبعدين بقى صاحبك، بتحكي معاه ويحكي معاك. ده شيء جميل جدا، وده يعني اكتر حاجه، ودي اكتر حاجه بتخليك فرحان ومبسوط ان انت بقى عندك حد من صلبك من ظهرك، بقى صاحبك معاك في البيت بيشاركك حياتك. دخل الاعدادي وبقى في ثانوي، بقى لي اصدقائه ولي حياته، ولازم تديله فرصه ان هو ينمي نفسه وينمي افكاره ويبدا يكبر ويعرف الحلو والوحش في الدنيا. بس انت برضو في ظهره لغايه ما يكبر، وبقى راح الجامعه واتخرج من الجامعه واشتغل وبقى سندي وظهري. كريم من يا رب يرزق كل واحد، ويا ربنا يحميه يا رب ويبارك لي فيه. كريم ابن حنون جدا وعطوف جدا علينا، وسندي وظهري وحنين جدا معانا. وكان يوم طبعا الفرحة الكبرى قوي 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 لما اتجوز. وطبعا احساسك بقى في الفرح، الطفل اللي انت كنت شايله قد كده في ايدك النهاردة بقى عريس وبقى في الكوشة ومعاه مراته، وبقى دي بيته ودي حياته. بس برضو في كريم كان في حاجة كويسة، او ستيل في حاجة كويسة، ان هو لسه بيود ولسه بيسأل على اخواته وبيسأل على امه وبيسأل على ابوه، ودايما معانا ودايما قاعدين مع بعض وقاعدين بنتكلم مع بعض. وطبعا لما ربنا اراد ان انا ابقى جده، وطبعا كانت الفرحة جميلة جدا. فالنهاردة كريم بيتم 28 سنة. لسه انا فاكر من 28 سنة فاتت وهو لسه قد كده، للنهاردة بسم الله ما شاء الله بعد 28 سنة. عايز اقول له ان انا يعني انت كل الحب اللي في حياتي. انا بتمنى لك السعادة والصحة والستر والرضا، وكل سنة وانت طيب، ورب عيد سعيد عليك، ورب عيد ميلاد دايما نحتفل بيه سوا ودايما مع بعض بصحة وعافية وسعادة. وطبعا هديتك طبعا انا ما نسيتهاش، وانت عارف انا جبت لك هدية عشان برضو ايه يبقى إيه متسجل معانا صوت وصورة. كل سنة وانت طيب يا كيمو، ويا رب دايما كده مع بعض حبيبي. كل سنة وانت طيب. طب اجمل عيد ميلاد.